الحقن ده ممكن يأثر سلبا؟ يعني طبعا اكيد ده السؤال اللي حضراتكم كتير بتسألوه يعني، هل في اي ضرر من الناحيه الصحيه من الماده دي؟ سيفتي يعني سيف ولا بالنسبه للست الحامل يعني؟ بصي وللست الغير حامل يعني هل ممكن تسبب لا قدر الله مشاكل او شيء؟ لا طول الوقت المصريين بيخافوا من فكره الحقن ده، لو حقنت هيبقى في مشكله بعد كده ولا لا؟ لا، هو بصي، هو اي ادويه بيتم تداولها في طب جراحه التجميل دي ادويه مجربه عالميا ومعترف فيها عالميا، وتاخدين موافقات عليها سواء منظمه الصحه والاغذيه في امريكا او واخده CE مارك في الاتحاد الاوروبي، فدي بتبقى حاجات معترف فيها دوليا ووزاره الصحه في مصر معترفه بيها. فاي حقن في مجال طب جراحه التجميل خصوصا يعني دايما بنقول التقنيات اللي بتستخدم في طب جراحه التجميل دي تقنيات معترف بيها وتم تجريبها وخضعت لمؤتمرات عالميه وتجريب عالمي، فبالتالي مفيش منها اي خطوره خالص.